موسم الخريف وموسم الرشح جسمنا ما متعود على تقلب الطقس، فرح يصير معنا قريب، ونهاية القريب ساعة صعبة كتير. إن كان إلك ولا لأولادك هالوصفة الكتير بسيطة وطبيعية وتحضيرها بالمنزل. المكونات لازم تكون موجودة من عند العطار، أو إذا كنت مهتم بالأعشاب أكيد رح تكون ببيتك. حتى ناخد هيدي الوصفة وتكون فعالة للأشخاص اللي بيعانوا من احتقان بقلب العوم ويوجد لدينا بلغم، يعني لازم يكون فيها بلغم مش جافة، لازم تكون ذات البلغم. النقطة الثانية، إذا كنا عم نعاني من التهاب وعم ناخد أكيد أنتيبيوتيك حتى نحن نقضي على الجرثومة، فهذا المشروب مكمل للدواء، بخفف خلال فترة كتير قليلة. مكونات الخلطة هي أجزاء متساوية من 4 أنواع من الزهورات أو الأعشاب العطرية. أول شيء اليانسون إذا كان يانسون العادي الحب أو النجمي كتير كويس. أيضا الشمر، أنا عم حط لكم الصور مشان تتعرفوا على البذور. وأوراق الزعتر رائعة جدا، إذا بتلاحظوا كل أدوية السعلة بيكون فيها مستخلصات من الزعتر. وأخيرا أوراق الجوافة، والجوافة عن جد بقلكم السحر سحر، ويا ريت تخلوها دائما موجودة بمطبخكم لأنه بتأثر على الخلايا السرطانية وبتحمي الجسم منها. أخذنا هذه المكونات السحرية بنخلطها وبنحطها بمرطبان، وبناخد ملعقة صغيرة بنحطها بكاسة مي 250 ملي بتكون مغلية، ومنضيفها ما منغليها، لا منضيف عليها المي المغلية ومنغطيها ومنتركها. إذا قدرنا ناخدها صباحا ومساء كتير كتير رح تريحكم وتخليكم تناموا وانتو بدون ما تنزعجوا من الكحة أو البلغم اللي بيظهر بعد الكحة. الوصفة آمنة للكبار وللصغار، بس الصغار ممكن يقولوا إنه بحاجة العسل كتير كويس، لكن يضاف العسل بعد ما بتبرد الزهورات، لأنه إذا كانت سخنة بيتم تفكيك البروتينات اللي موجودة بالعسل ونحن رح نفقد الأهمية اللي موجودة بقلبه. فإذا نحن بنقدر نتحسسه إنه ما بنتضايق منه وقتها بنحط العسل. للكبار وللصغار حسب الرغبة.